السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل كوسة محشي بمرقة البندورة. أكلة كتير طيبة وكتير لذيذة بفيديو مفصل ومبسط. نبدأ بكوب رز مصري منقوع بمي سخنة لمدة نص ساعة، ولازم نصفي المي منيح قبل ما نضيف مكونات الحشوة. منضيف عليه ربع كيلوغرام لحمة مفرومة أو 250 جرام، نص ملعقة كبيرة سمنة وملعقة كبيرة زيت زيتون، ملعقة صغيرة ملح، ملعقتين صغار 7 بهارات، ونص ملعقة صغيرة قرفة. نخلط المكونات منيح، نتأكد انه الرز ينخلط منيح مع اللحمة وما يضل في رز لحاله من دون ما يكون مكمش بهيدا الشكل مع اللحمة. وهيك الحشوة بتكون صارت جاهزة عنا. وبدنا كيلوغرام كوسة، وفيكن كيلو ربع إذا ما بدكن يضل حشوة. أنا كتير بنبسط يضل شوي، بسلقن وبس يستووا بحط جنبهم لبن بارد، كتير طيبين سوا. منبلش بحفر الكوسة بهيدا الشكل. ولب الكوسة فيكن تستعملوه لكتير أكلات، حتى فيكن تضيفوا منه شوي لمرق البندورة اللي عم نعمله كمان. نحن هلا ما حنضيف، حنمشي بالطريقة التقليدية، بس فيكن تضيفوا وتجربوه، بيعطي طعم كتير طيب. ومنكمل على كل الكوسيات حتى ينحفروا بشكل كامل. بعد ما نخلص منبلش حشي الكوسة. ما منطفح الكوسية على الأخير، منخلي يكون عنا فراغ كرمال ما تتفزر وتنفتح معنا بعدين بالصلق. ومنملي الكوسة بشكل أقل من ما نملي وقتها بدنا نحشي للكوسة باللبن، لأنه عنا هون بيتفزر بينفتح بشكل أسرع بمرقة البندورة. وهيك تمام بيكون. هلأ بتشوفوا بعد ما تستوي حتكون مفولة على الأخير، وتكون مستوية كمان الكوسية عنا بشكل كامل. لتحضير مرق البندورة بدنا 3 حبات بندورة مقشرين ومفرومين مع 4 حصوص ثوم مهروس. بدنا نقليهم شوي وضفت عليهم شوية زيت نباتي. البندورة فيكن تهرسوها بشكل ناعم، فيكن تخلوها قطع بهيدا الشكل. أنا بحب يضل في شوية قطع بالصلصة، بس نسكبها على الكوسة بيطلع شكلها كتير حلو، قوامها حلو. وبدنا نضيف عليهم من 3 ل 4 ملاعق كبار مليانين من معجون الطماطم. ومنضيف النعناع اليابس حسب الرغبة. في ناس ما بتضيف النعناع، بس أنا بحس بيضيف طعم كتير طيبة على المرق. ومنضيف ملح حسب الرغبة. وهلأ منضيف المي. عم بستعمل هون 6 أكواب مي، وطبعا أكتر أقل بتضيفوا حسب الحاجة وحسب ما أنتو بدكن سماكة المرق. بس أهم شي ما تخلوا يكون سميك كتير، لأنه بعدين حيصير عنا أسمك ويتسبك مع الوقت ومع الطبخ. ولازم قبل ما نضيف الكوسة نضوق المرقة ونشوفها، إذا بدها أي تعديل منضيف عليها ومنظبطها. منضيف حبات الكوسة بهيدا الشكل، منحطهم من نار هادية لمتوسطة بغضون ساعة بيكونوا مستويين عنا. وطبعا بيختلف الوقت حسب حجم الكوسة، فعلى النظر وعلى التذوق منعرف. وهيدي الصلصة سبكت عنا وصارت سميكة، كرمال هيك ما نخليها سميكة من البداية لحتى بعدين تسمك وتكون بقوام حلو. وهيدا الكوسة استوى عنا. وبس يستوي الكوسة ما تخلوه بالمرق، طلعوه وبعدين بس بدكم تسخنوا بترجعوا كرمال ما يتفزر وينفتح معنا بالمرق. وهيك أكلتنا صارت جاهزة. والمرق مثل الشوربة بيكون جنبها، كتير طيب وكتير لذيذ، قوامه حلو، منه صايت ومنه ماسك زيادة عن اللزوم. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. إذا عجبكم ما تنسوا السبسكرايب، تضغطوا على زر الجرس ليوصلكم كل جديد. صحتين وهنا.